لغايه دلوقتي احنا شفنا ازاي نقدر نماتش تمبلت او حاجه بندور عليها في الانبوت using الكونفوليوشن اوبريشن او الفلترنج اوبريشن. تعالوا نشوف ريل اكزامبل من صوره. لو عندنا صوره زي دي وعايزين نديتكت الادجز اللي في الصوره، او بمعنى اخر انه نطلع صوره تانية الصوره دي موجود فيها الادجز بس ومفيش اي تفاصيل تانية في الصوره، او التفاصيل التانية ما تهمناش. ففي فلتر مشهور اللي هو بيسموه المكسيكان هات، اللي هو عباره عن سينك فانكشن زي دي. لو بصينا عليها في 3 دايمنشن بتبقى شبه المكسيكان هات بالشكل ده. فالاوبريشن دي when we apply it to a two dimensional image هتبقى ماكسيمم عند الاماكن اللي فيها edges بس، بمعنى انه الاماكن اللي فيها edges بيبقى الانتنسي بتاعت البيكسل عاليه قوي عند الادج واقل على الجوانب يمين وشمال. هي دي الاماكن اللي هنلاقي فيها ماتشنج للتمبلت بتاعت المكسيكان هات دي اقوى حاجه. فالمكسيكان هات دي لو بصينا عليها كارقام في التو دايمنشن هنلاقيها الفلتر بالشكل ده. مثلا لو قلنا ان هو 3 في 3 دي الباتش او دي التمبلت اللي احنا بندور عليها. فالتمبلت دي هنلاقي انها كلها فيها نيجاتيف نمبر زي الماينس 2 اللي هنا دي، وفيها ماكسيمم نمبر بس في النص زي ال 16 دي. فلو خدنا الباتش دي ومررناها على الصوره الاصليه بتاعت الصوره اللي قدامنا دي، هيحصل انه الادجز بس هي اللي هتقوى بالرقم بتاع ال 16 ده، وكل اللي حوالين الادج هيحصل لها دامبنج او هتضعف بالنيجاتيف نمبرز اللي هنا. فالريزلت هتبقى هي الادج ديتكتد ايمج زي الاوتبوت دي. الفلتر كوفيشنتس اللي قدامنا اللي هي الماينس 2 وال16 اللي في النص دي بتبقى ليها اسماء مختلفه، بنقول عليها فيتشرز او ريبريزنتيشنز. هنعرف بعد شويه ليه التسميه دي بنحتاجها في الكمبيوتر فيجن. الفلترز دي زي ما اتفقنا برضو ليها اسم تاني، هي ممكن نقول على الفلتر كيرنل، والكوفيشنتس بتاعت الفلتر بنسميها ويتس. فالكيرنل ويتس ممكن نقول عليها فيتشرز، وساعتها هنا الارقام اللي احنا اتكلمنا عليها الماينس 2 وال16 دي احنا اللي حاطينها بايدينا، فاكننا احنا اللي حاطين الفيتشرز باي ديزاين بارقام احنا عارفين ان هي دي اللي هتدينا البيست اوتبوت. والاوتبوت بتاع الفلتر ده اكننا عملنا ديتكشن للفيتشرز دي في الانبوت ايمج. فبالتالي هيبقى في سؤال هنا، ازاي احنا بنديسايد على الارقام بتاعه او الفلتر كوفيشنتس او الكيرنل ويتس بتاعه الفلترز، ازاي بنجيبها؟ في تو ميثودز. اول ميثود هي ان احنا بنعملها باي هاند كرافتنج، انه بيجي ديزاينر بيديزاين الفلترز دي according to some features هو عارفها وعارف ان هو عايز يدور عليها في الصوره الاصليه، زي الادجز فور اكزامبل. ممكن لابلكيشن معين تكون الادجز دي هي الفيتشرز اللي احنا بندور عليها، وبالتالي انا عارف الارقام بتاعه الادج ديتكتور فهحطها زي ما هي. الميثود الثانيه انه ممكن ما اكونش عارف، اما بكون ببتدي بحل البروبلم بتاعتي انا مش عارف ايه الفيتشرز اللي انا بدور عليها، وبالتالي انا محتاج اعمل لها ليرنينج الاول من الداتا اللي عندي. ودي فكره الديب ليرنينج زي ما اتكلمنا قبل كده. لما بنروح للميثود بتاعه الليرنينج للويتس، هي دي اللي بنسميها كونفوليوشن نيورال نتورك او كونفنتس. لو حابين نشوف اكزامبل لفكره كونفوليوشن نيورال نتورك والويتس ليرنينج او الفلتر ويتس فلتر كوفيشنتس ليرنينج، هنرجع للاكزامبل بتاع الفيس ريكوجنيشن. فداخل لنا صوره فيها فيس بتاعه شخص واحد، والحاجه اللي احنا عايزين نعملها ان احنا ايدنتيفاي او نعرف مين الشخص اللي في الصوره دي. في البدايه زي ما قلنا في تو ميثودز، يا اما ان احنا نكون عارفين ايه الفيتشرز اللي احنا بندور عليها في الصوره دي، زي فور اكزامبل ان احنا هندور على الهوريزونتال ايدجز مثلا. فلو احنا بندور على الهوريزونتال ايدجز فهتبقى الباتش زي الباتش اللي على الشمال خالص دي. هو عباره عن هوريزونتال ايدج، الفلتر هنا هيبقى ماكسيمم في النص ومينيمم حوالين الايدج فوق وتحت.
لو احنا if we applied الفلتر ده بنفس فكره الكونفوليوشن، ان احنا بنضرب ونجمع وبعدين نسلايد الفلتر وبعدين نضرب ونجمع لغايه لما نخلص كل الصوره، هنلاقي انه الاوتبوت هيبقى زي الشكل ده. الاوتبوت دوت هو عباره عن كورليشن ماب او فيتشر ماب، ماكسيمم عند الحتت اللي فيها هوريزونتال ايدجز ومينيمم عند اي حته تانية ما فيهاش هوريزونتال ايدج. طيب فدي الطريقه الاولانيه. طب لو انا ما اعرفش ايه الفيتشرز الكويسه اللي انا عايز اطلعها من الصوره دي علشان اعمل ايدنتيفيكيشن للشخص اللي في الصوره، ساعتها بنبتدي الفلترز دي او الكوفيشنز بتاعت الفلترز او الويتس بنبتديها براندوم نمبرز، وبعدين بنرن الجوريثم. الالجوريثم ده هو الباك بروباجيشن الجوريثم اللي احنا اتكلمنا عليه في حاله التراديشنال او الفولي كونكتد نيورال نتوركس. هو نفس الالجوريثم بالظبط، فبنرنه بطريقه السوبرفايز ليرنينج اللي اتكلمنا عليها قبل كده. وبعدين الراندوم ويتس او الراندوم فلتر كوفيشنتس اللي احنا حطيناها لكل فلتر من دول بيبتدوا يتغيروا اوتوماتيكلي بدون ما احنا نحط الارقام دي، علشان يظبطوا نفسهم على الفيتشرز المظبوطه علشان يحصل الريكوجنيشن المظبوط في الاخر. هنا بالطريقه دي احنا ما عملناش هاند كرافتد فيتشرز ولا ديزاين باي هاند للكوفيشنز دي. طيب تعالوا نبص، الفيجر اللي قدامنا ده بيوري ريل ابلكيشن للكونفوليوشن نيورال نتورك. احنا قلنا احنا ممكن تكون الفيتشرز اللي احنا عايزينها هوريزونتال ايدجز. هنلاقي انه بقيه الفيتشرز اللي النتورك عرفت تتعلمها لوحدها يوزنج باك بروباجيشن هي عباره عن الهوريزونتال ايدجز، الفيرتيكال ايدجز، في دايجونال ايدجز يمين او شمال. كل ده حاصل فين؟ في اول لاير بس. طيب هنلاقي انه في تاني لاير بنلاقي انه في some features اصبحت بتتكون ك linear combinations من الفيتشرز اللي في اللاير الاولانيه. فور اكزامبل مثلا هنلاقي انه في باتش ظهرت للعين. العين طبعا هي فيتشر مهمه في الفيسز. however ما حدش جه بايده وحط وقال للنتورك انه في فيتشر مهمه لازم تعلمها، هي الفيتشر بتاعه اماكن العين في الفيس. ده طلع اوتوماتيكلي من الباك بروباجيشن. طيب الفيتشر دي هنلاقيها ان هي عباره عن linear combination of edges، وده منطقي لانه اي جزء في الصوره هو عباره عن linear combination of edges. انا ممكن اكومباين vertical edges مع horizontal edges مع diagonal edges يطلع لي الشكل ده لو انا ظبطت الويتس بتاعه الكومباينيشن ده. طيب لو انا خدت الفلتر بتاع العين ده وعملت له ابلكيشن على الانبوت ايمج، هلاقي الكورليشن ماب او الفيتشر ماب ماكسيمم عند اماكن العينتين بس، ومينيمم او اسود في بقيه الصوره. وده منطقي لانه معنى كده انه الديتكشن بتاع العينين حصل في المكانين دول بس. نفس الحاجه ممكن نجربها او نشوفها في المناخير وللبق. هنلاقي انه المكان اللي فيه المناخير اكبر حاجه والباقي كله اقل. طيب في اللاير اللي فوقيها ابتدت النتورك تتعلم فول فيسز، هي دي الحاجات اللي بتدور عليها في الصوره. الفيسز دي هي مش فيسز حقيقيه، يعني دي مش صور اشخاص حقيقيين موجودين في الداتا اللي احنا بنترين عليها النتورك. دي حاجه بنسميها الايجن فيسز او الافريج فيسز او البيزس فيسز اللي موجوده في الداتا سيت. الفيسز دي جايه من لينير كومباينيشنز من الفيتشرز اللي النتورك بتتعلمها. فهنلاقي انه في الثيرد لاير هنلاقي انه النتورك ابتدت تتعلم او بتحاول تديتكت فيتشرز هي واخده شكل فيسز. however الفيسز دي ما هياش مش بتبيلونج لاشخاص حقيقيين، دي بنسميها الايجن فيسز، او بمعنى اخر هي الفيسز if I combine them with linear combination weights هقدر اريكونستراكت او اطلع بريل فيس زي ده. وبالتالي لو if we apply filter زي ده على الانبوت ايمج and we get a high activation، يعني الكورليشن ماب تبقى فيها رقم عالي والباقي قليل بالشكل ده، ده معناه انه الانبوت فيس اقرب للشكل ده، ولو هو بعيد هنلاقي انه الاوتبوت كله اسود. فبالتالي انا ممكن اديتكت الايدنتيتي بتاعت الاشخاص لو انا عامل ايدنتيفيكيشن كويس للايجن فيسز بالشكل ده.
طيب هل هنعمله بايدينا او هل محتاجين ان احنا نديزاين الايجن فيسز دي بايدينا؟ لا، هو ده برضو بيحصل اوتوماتيكلي لو انا عندي الداتا بتاعتي فيها الانبوت ايمجز بتاعت الاشخاص والايدنتيتي بتاعت كل شخص. فاللي بيحصل ان احنا بنابلاي الباك بروباجيشن الجوريثم زي ما اتكلمنا عليه قبل كده بنفس الطريقه وبنفس الماث، ما فيش اي فرق. بنعمل فيد فورورد الاول في النتورك، وبعدين في البدايه خالص طبعا بنانيشالايز كل الفلترز ويتس ديت براندوم نمبرز، وبنعمل فيد فورورد بيطلع لنا اوتبوت. الاوتبوت ده بنقارنه بالديزايرد ايدنتيتي اللي في الصوره. لو في فرق بنشوف الايرور ده قد ايه ونعمل له باك بروباجيشن تاني في النتورك. والباك بروباجيشن ده بيغير الويتس اللي احنا عملنا لها انيشاليزيشن راندوملي، بحيث انه المره اللي بعدها لما ندخل الصوره دي او صوره غيرها الايرور يقل، وهكذا. بنقعد نعيد العمليه دي كذا مره زي ما شرحنا الباك بروباجيشن قبل كده. بنهايه الباك بروباجيشن الجوريثم بنلاقي انه الويتس خدت الشكل المنطقي اللي احنا شايفينه قدامنا ده without any design و without any handcrafting للفيتشرز. لو جينا نشوف الاكزامبل دوت على حاجه تانية غير الفيسز، فلو لو كارز مثلا هنلاقي ان اول لاير برضو الفلترز اللي فيها زي ما احنا شايفين هنا كده، كل باتش من دول هو فلتر، فهنلاقيها هي فلترز بتديتكت الادجز. اللي بعدها هنلاقي انه الفلترز ابتدت تديتكت بارتس من العربيه، لانه التاسك بتاعتنا هو ان احنا نديتكت عربيات، او الداتا اللي النتورك شافتها هي انها بتحاول تديتكت عربيات. واي باتش من دول هي عباره عن linear combination of edges. وفي اخر لاير هنلاقي انها بتديتكت ايجن كيرز، والايجن كيرز دي هي الافريج كيرز في الداتا سيت، وكل واحده منهم هي عباره عن linear combination من اجزاء العربيه، وده منطقي. نفس الكلام للإليفنتس، نفس الكلام للتشيرز. فهنلاقي انه كل لما ندخل ديبر في النتورك الفلترز اللي في اللايرز الاعلى بتبقى ليها معنى منطقي للتاسك اللي احنا بنتعلمه. يعني لو كارز هنلاقي انها في الاخر خالص بتعلم كارز، لو إليفنتس بتعلم إليفنتس، لو تشيرز بتعلم تشيرز. بس هنلاقي انه اول لاير دايما هي عباره عن edges، لانه الادجز هي الحاجه اللي كل الصور اللي في الدنيا مكونه منها. وكل ما نخش ديبر كل ما نبقى سبيسيفيك للتاسك بتاعتنا. ده بيساعد ان احنا ممكن نعمل حاجه اسمها شير تاسك ليرنينج، يعني بمعنى ان انا لو اتعلمت كويس جدا الفيسز انا ممكن استخدم الويتس بتاعه الفيرست لاير بتاعه الادجز ان انا انيشالايز بيها التاسك بتاعه الكيرز، لانه في الاخر كيرز او فيسز مكونين من ادجز، فبالتالي انا مش محتاج اتعلم الويتس دي مره ثانيه. وهكذا كل ما التاسكس بقت ريليتد لبعض ممكن ان احنا نريوز الويتس بتاعتهم بينهم وبين بعض without training again النتورك from scratch.